يا ليتنا يا ليتنا يا ليتنا نحظى بشفاعتكم اليوم. ما نقول يا ليتنا كنا معكم باعتبار الميدان أمامكم إن شاء الله. يا ليتنا يا ليتنا نحظى بشفاعتكم اليوم فنفوز والله فوزا عظيما. إن شاء الله نحظى بشفاعتهم ونفوز فوزا عظيما. قال الله في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. آمنا بالله صدق الله العلي العظيم. على محبة محمد وآله شرف الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله أجورنا وأجوركم بذكرى شهادة السيد الشهيد الصادق الثاني أعلى الله مقامه ونزليه الطاهرين. الآية التي شرفنا بها أسماءكم هي الآية 28 من سورة فاطر: إنما يخشى الله من عباده العلماء. العلماء هم الخالق. قبل البدء في محور بحث هذه ومضمار هذه الآية الشريفة لابد من التطرق ولو والصورة الشخصية أو الهوية الشخصية المختصرة كما يعبر عنها بلغة العصر في السي في. السيد الشهيد ولادته كانت في 17 من شهر ربيع الأول في عام 1362 أو 63 الهجرة. بالتحديد ضمن التوقيت الميلادي يصادف 23/3/1943. عندما نقول في 17 من شهر ربيع الأول أي بمعنى بنفس اليوم الذي ولد به النبي الأكرم صلى الله عليه وآله لذكره شرف الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. نفس يوم ولادة النبي وحفيده الإمام الصادق ومجموعة من العلماء الأعلام، منهم سماحة المرجع اليعقوبي، منهم الشيخ الدكتور الخطيب الأستاذ أحمد الوائلي وهكذا. يذكر بأن أبوي السيد ما كان عندهم ذرية، ما كان عندهم أولاد، وعند ذهابهم إلى حج بيت الله الحرام توسلوا إلى الله تعالى بنبيه برسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يرزقهم الله عز وجل ولد. لذلك استجاب الله عز وجل دعاء الوالدين الشريفين فولد السيد في نفس يوم ولادة النبي صلى الله عليه وآله وسلم في 17 من شهر ربيع الأول. ترعى السيد الشهيد في حضن جده لأمه آية الله العظمى الشيخ محمد رضا الياسين من المراجع المشهورين آنذاك. السيد أيضا عاش في كنف والده السيد محمد صادق الصادق، كان من العلماء أيضا. السيد عندما ترعى في ذلك البيت منذ صغره انعكست تلك التربية على نشأته، على سلوكه، على أخلاقه منذ صغر. كان عالما في كثير من الأمور، كانت عنده معلومات فقهية، معلومات عقائدية، كان عنده سعي في طريق الله عز وجل، السير والارتقاء في سلم الكمال. أستاذ السيد في المعارف الإلهية أي كما يعبر عنه بالعرفان، كان أحد كسبة النجف الأشرف. هذا ما يثير الاستغراب
السيد يريد أن يقول بأن الاقتراب إلى الله عز وجل ليس منوطا بالعلم فقط. أنت عالم، ليس بالضرورة أن يكون أستاذك في الأخلاق في العرفان أن يكون عالما من المراجع. السيد يريد أن ينقل المجتمع إلى نقلة روحية ارتكازية نفسية. ماذا أجاب السيد؟ قال المناط هو الارتقاء في سلم الكمال، المناط هو طهارة الروح، المناط هو الارتقاء في طهارة الروح، سلم الكمال، تهذيب النفس. فكان هذا حاصلا عند من؟ عند المرحوم عبد الزهر القرعاوي، كان أستاذ السيد من كسبة النجف. هذا المرحوم تتلمذ على يديه السيد لمدة سنتين لعله انتقل إلى طوابه عام 1400 للهجرة، أي ما يصادف 1980 ميلادي. السيد كان يمثل انطلاقة عجيبة وحالة نادرة في المجتمع العراقي لم يحظى لها مثيل عندما تقرؤون حياة السيد. السيد كان مصداقا لحديث أهل البيت، يقولون لنا دعاة صامتين، كان في مقتبل عمره كان يدعو إلى الدعوة الصامتة لتهذيب نفسه وأخلاقه. بعد ذلك انتقل إلى الدعوة العلنية عندما واجه المجتمع آنذاك بشتى أصناف المجتمع آنذاك، وكان يركز على أهل الجنوب وبالأخص على أهل البصرة. ينقل لنا التاريخ بأن أحدهم دعا إلى السيد، سأل السيد قال سيدنا نسألكم الدعاء، ماذا أجاب السيد؟ قال اللهم اجعلهم من أهل البصرة، بشارة لكم. قال اللهم اجعلهم من أهل البصرة. التفت هذا الذي قال للسيد قال نسألكم الدعاء، قال سيدنا أنا قلت نسألكم الدعاء، تجيب وتقول اللهم اجعلهم من أهل البصرة؟ قال أعلم يا هذا ألا تحب أن تكون من أنصار الإمام الحجة؟ فاعلم أن رجل أنصار الإمام الحجة هم من أهل البصرة. هذه إشارة من قبل السيد لعله قلما يلتفت إليه البعض أو يسمعها البعض. هنالك مجموعة إشارات. لذلك أود أن أذكر قضية بأن الذي كان ينظر إلى السيد على أنه عميل للسلطة، على أنه شيطاني، على أنه كذا كذا، أود أن أذكر بقضية ذكرها أحد المستشرقين، أسأل الله يتسع وقت البحث. أحد المستشرقين في يوم من الأيام عندما سئل عن حالة تهديد الحضارة وتهديد المجتمع وتهديد بلد ماذا أجاب؟ قال إذا أردت أن تهدم حضارة مجتمع فعليك بثلاثة وسائل. اليوم أخذ مجراها بالساحة ولله الحمد، طفحت وين عندنا؟ طفحت حتى بالمظاهرات الأخيرة، مو ضد المظاهرات بس نحتاج وعي، نحتاج أن نلتفت. هنالك ما وراء المظاهرات، هنالك كثير من الأمور قد تحصل بالبلد. أنا وياك ظاهرت على طاعة مظاهرة، لكن نريد قضية نحمل ما وراءها، ما وراء تلك المظاهرة، ما وراء تلك الجهات. هذا جانب. الجانب الثاني فليصير عندنا سيطرة على إيقاعاتنا. أنتم ترون لله الحمد ماذا وصل بنا الآن؟ راح أعطي التفاتة أحد المستشرقين ولمح قبل أن أصرح. التفاتة لأحد المستشرقين إذا أردت أن تهدم بلد عليك بثلاثة وسائل. الوسيلة الأولى أولا اهدم الأسرة، اثنين اهدم التعليم، ثلاثة سقط القدوات في المجتمع. يأتي المستشرق ماذا يقول؟ ولكي تهدم الأسرة عليك بالمرأة، اجعلها تخجل أن تكون ربة بيت، لبسها سترة وضيها حجاب ونزل من المجتمع. بعد وإذا أردت أن تسقط وإذا أردت أن تهدم التعليم فعليك بالمعلم. ماذا ينبغي على المعلم؟ أول شيء أن تعتبره بين طلابه، أن تقدر من شأنه، أن تنظر إليه بنظرة احتقار، بنظرة استصغار. النقطة الثالثة والهامة وإذا أردت أن تهدم مجتمع فعليك بتسقيط القدوة. من القدوة؟ العلماء. شكك بهم، وطعن بهم، بعد ونكل بهم بالمجتمع، وبث ما بث عليهم من الأشاعات والأكاذيب. ليش؟ بالنتيجة ولله الحمد حصل لو ما حصل. يقول إذا غيب دور الأم، وإذا اختفى دور المعلم، وإذا سقطت القدوة في المجتمع لا تجد من يربي في المجتمع، يصبح مجتمعا ساذجا. الله في دينكم. محمد الصادق ماذا كانت وصيته؟ محمد الصادق المذهب بذمتكم. إذا وجد أناس أنا وياك، إذا وجد أناس في هذا الزمان وفي غيره قد تقمصوا زي لباس رجال الدين، ما عندنا مشكلة.
من هؤلاء العلماء المراجع قد سرق أموالكم. إذا لماذا تتهمون الحوزة؟ هذا إن دل على شيء يدل ترى على سوء توفيق الأمة إذا وصل الحال هكذا. عندما تتهم الحوزة وعندما يساق إلى العمامة، نحن قلنا هنالك سراق. نعود، إذا السيد كان لا يجامل، والسيد كان لا يخاف، والسيد كان لا يتردد، والسيد كان لا يتماهل في طريق الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، بل كان يجيب على كل صغيرة وكبيرة. بل إن السيد رضوان الله عليه ينقل لنا أو لماذا ينقل لنا، نحن عشنا تلك الأجواء وصلينا خلف السيد. السيد كان يجيب عن أي مسألة تطرح في جعبته في ذهنه من قبل الآخرين، بل حتى الأسئلة التي يطلق عليها بالأسئلة التافهة. يأتي أحدهم إلى سيدنا إذا وجد هنالك الشيء المحروق في الخبز الذي يخبز في التنور، هذا مو لعله سؤال تافه؟ إذا هذا الخبز المحروق هل يجوز أكله؟ ماذا يجيب السيد؟ يقول لا يجوز أكله في الخبز. يأتي أحدهم السيد خاطب كل طبقات المجتمع، بل حتى خاطب ذوي الاعتقادات الانحرافية والأخلاقية كما يعبر عنهم بالغجر وغير الغجر. جاء أحدهم في يوم من الأيام إلى السيد، نعم مجلسنا بمناسبة استشهاد السيد رضوان الله عليه، جاء أحدهم إلى السيد في يوم من الأيام قال: سيدنا كم هو سبب كيلو الطماطم؟ هسه في بعض الأحيان المرجع يحتاج أن ينزل إلى المجتمع، لا ما يحتاج، بل من ضروريات المرجع أن ينزل إلى المجتمع. النبي ترى الله من عباده العلماء، تريد أن تقول فقط الذي يخشى من الله عز وجل هو من؟ هم العلماء. أما غير العلماء بعد من نتصور منهم الخشية. طبعا يا علماء، العلماء المتورعون، العلماء الجامعون للشرائع، العلماء الذين يحملون التقوى، الذين يحملون ورع، الذين يحملون هموم مجتمعهم. لذلك إن شاء الله تعالى أن وفقنا سوف نتطرق إلى أصناف العلماء. هنالك من تقمص هذا الزي ووصل إلى قمة الهرم وهو ليس بعالم، وتحتاج الأمة إلى تكليف تجاه وتشخيص إلى تلك المسألة، لأن الأمة محاسبة، لأن الأمة التي تمتلك التمييز تحاسب يوم القيامة. التمييز حاجة الماس أيها الإخوة. من ضمن شروط التكليف الأساسية إعطاء حصة كبيرة للعقل. ليش؟ عندما يصل الإنسان الشاب أو الفتاة إلى سن التكليف لابد من وجود عقل، لذلك لابد أن يميز الإنسان. من ضمن شروط الهداية إعطاء حصة كبيرة للعقل. من ضمن شروط التمييز إعطاء حصة كبيرة للعقل، لأنه قد تخلط الأوراق على المجتمع، هذا واحد، وقد لا تحصل المناعة عند المجتمع. وإذا ما حصلت المناعة عند المجتمع بالنتيجة هل يستطيع المجتمع أن يشخص؟ قد تخلط عليه الأوراق. هنالك قوة ناعمة كما يعبر عنها بلغة العصر هي الأعلام، وهنالك مخططات شيطانية تعدت للمنطقة كما أشار إليها سماحة المرجع، وهنالك كثير من الأمور نحتاج أن نلتفت إليها. اليوم نحن نعاني من حرب داخلية، نحن نواجه حرب خارجية، نحن نواجه حرب إقليمية، ومع ذلك تريد المجتمع الناس بالناس والجامعة تجلس بالراس؟ لا، تريد تأمل بعد. لابد أن يكون مجتمعا واعيا، لابد أن يكون مجتمعا كيسا. ليش؟ لكي يتناسب مع حجم المواجهة التي تحصل به أيها الإخوة. إذا العلماء ودورهم في المجتمع، الآية كما قلنا لسانها لسان حصر، تريد أن تقول بأن الذي يخشى الله عز وجل فقط العلماء. طبعا لسبب بسيط. لماذا العلماء يخشون الله عز وجل وحدهم؟ لأنه العلماء هم العارفون بما يجري عليهم وما يراد منهم وما ينتظرهم وما هي الأمور التي تؤدي وتورث الخشية عندهم. راح أعطي مثال محطة استراحة مثلا. اليوم عندما يأتي أحدهم ويقول لك بأن المنطقة الفلانية هي مزروعة بالألغام كما يفعل اليوم الدواعش، فبالتأكيد أنا إذا هي المنطقة مزروعة بالألغام أنا راح أمشي بها براحتي لو أتخوف منها. سؤال ينتظر إجابة، خليه أسمع. تتخوف لما تتخوف؟ تتخوف أحسن. أي منطقة مزروعة بالألغام فأنت تتخوف من السير بها. طيب، أما إذا كان عند الإنسان علم بأن يسموه علم عنده شك بدرجة من الدرجات أصبح عنده شك مو يقين بأن تلك المنطقة مزروعة بالألغام، راح يقترب إليها بالألغام، يقترب إليها
هذا الأسبوع اللي مضى على شهادة الإمام الصادق. فأحد الأخوة كان لي كلاس ضد الحرب، بس أضاف عليه كلاس يمكن هو ما أدري بهذا الاستكرار. أنا ما زحت قلت مولانا علما يا شيخ العلم، قلت حبيبي أنا ما يفتح لو صار عندنا صدر ومخلي جنتين تقول يا صلى الله عليه وسلم. إذا الإمام الحسين عنده التفاتة، نحتاج أن نتأمل بتلك الالتفاتة. مجال الأمور بيد العلماء بالله. اسمع لفظة أو انتبه إلى لفظة الإمام الحسين، لفظة جدا دقيقة. مجال الأمور بيد العلماء بالله. ليش؟ انتبه لي، قد يكون الإنسان عالما بتفسير كتاب الله واحد بس مو عالما بالله. قد يكون الإنسان عالما بأحكام الله، طبعا أقصد ما أقول انتبه لي، قد يكون الإنسان عالما بأحكام الله يعني حلاله وحرامه لكن مو عالما بالله. قد يكون الإنسان لديه فلسفة إسلامية لكن مو عالما بالله عز وجل. قد يكون الإنسان عنده أمور عقائدية، فتحة في الأمور العقائدية لكن غير عالما بالله. قد يكون الإنسان عنده ماذا؟ رؤى في التفسير، رؤى في كتاب الله، رؤى في الفلسفة. هذه كلها شنو؟ هذه كلها المفروض أدوات وين توصلك؟ توصلك إلى العلم بالله. إذا مو بالضرورة من يكون عالما بتلك الأمور التي قلنا قبل قليل أن يكون عالما بالله عز وجل. المفروض من كان عنده علما بكتاب الله يوصله علما إلى الله عز وجل. المفروض من يكون عنده علما بأحكام الله بحلاله وحرامه يوصله علما بالعلم بالله عز وجل. المفروض من يكون عنده علم بتفسير القرآن، بتأويل القرآن، بالفلسفة الإسلامية، بالفلك الإسلامي، على كل المفروض علما يوصل العلم بالله. الإمام الحسين كان دقيق بس قول الأمر تنتهي. مجال الأمور بيد العلماء بالله فقط. حصل الإمام الحسين تدري ليش؟ شوف الأمير المؤمنين سلام الله عليه كيف يأتي أيضا كما صار الإمام الحسين على نهج أبيه أمير المؤمنين، يلتفت إلى أحد أصحابه. ماذا قال له؟ قال له عندما تذهب إلى الخوارج، انتبه، الخوارج كانوا يقرؤون كتاب الله واحد، الخوارج كانوا يحفظون كتاب الله اثنين، الخوارج كانوا يؤولون كتاب الله عز وجل، يفسرون كتاب الله عز وجل. أمير المؤمنين ماذا قال لأحد أصحابه؟ قال إذا ذهبت إلى الخوارج فلا تحاججهم بكتاب الله لأنهم يعلمون بكتاب الله وإن كانوا يقرؤون القرآن لكن لا يصل إلى تراقيهم كما قال أمير المؤمنين. لكن هنا يلفت نظر الأمة، مو بالضرورة يكون فقيه، مو بالضرورة يكون يعلم بحلال الله وحرامه، مو بالضرورة يكون عالم بالعقائد، مو بالضرورة يكون بالفلسفة. الضرورة ماذا؟ الضرورة أن يكون عالما ماذا؟ بالله عز وجل. هاي مشكلة هذه نقع فيها، ويأتي الكلام من وفقنا ويتسع الوقت، يعني مجلس يتيم حتى لو لم تحصل أنتم شابه فالصبرون علينا، وإذا تشاطرون الرأي مناصفة أريد صلوات. صل على محمد وآل محمد. الإمام يقول لهم يعلمون بكتاب الله، لا تحاججهم بكتاب الله، وفعلا ما حاججهم بكتاب الله. إذا اليوم العلوم مبدئيا قد يطرح تساؤل، هل السماء تحترم كل العلوم أم لا؟ احنا اليوم عندنا علم فلك، اليوم عندنا علم كيمياء، اليوم عندنا علم فيزياء، اليوم عندنا علم الطبيعة، اليوم عندنا علم النبات، هذه كلها علوم. طبعا مبدئيا السماء تحترم كل العلوم، ما عندنا اشكالية، لكن يا علوم العلوم اللي تنفع البشرية حصرا، اما العلوم التي تضر بالبشرية لا، هي بعد ترفع الحصانة منها. قد يكون الانسان فقيها، عنوانه فقيها، لكن نفع البشرية لو ضر البشرية. سؤال، قد يكون فقيها لكنه ماذا بعلمه ضر البشرية، إذا ترفع الحصانة مثل ما ترفع. عندنا شواهد تاريخية لو ما عندنا مصادر في كل زمان لو ما عندنا. انتبهوا جزاكم الله خيرا، وتلك الأيام نداولها بين الناس. إذا السماء تحترم كل العلوم. خلي أعطيك محطة الصراع طبعا بالمناسبة، عندما أقول الفيزياء، الكيمياء، النبات، الطبيعة، هي المفروض توصلني إلى الله عز وجل وما توصلني، ما ممكن. لابد هذه خلايا الدماغ 14 مليون خلية كما يقولون
اسموه هكذا: الله يتجلى في العلم. يعني شنو؟ يعني أبو الكيمياء جاء بدليل يستدل من خلاله بوجود الله عز وجل. أبو الفيزياء جاء بدليل يستدل من خلاله بمقتضى وجود الله عز وجل، وهكذا أبو الكيمياء، وهكذا بقية العلوم. إذا نحتاج أن نلتفت أيها الإخوة. إذا تبقى العلوم الحوزوية طبعا بالتأكيد ضمن مقتضى القاعدة. العلوم الحوزوية لها الشرفية ولها المقام على كل العلوم. ليش؟ لأن فيها نقطتان هامتان: أولا ترشدك إلى الله عز وجل بحلاله وحرامه، هذا واحد. اثنين، وهي محور بحثنا ومحط رحالنا، تورث الخشية عند الإنسان. كن تورث الخشية عندك. علوم الحوزوية إذا خشية ماكو بعد، وإذا ما ترشدك الأمر شنو قيمتها بعد؟ انتبه شلون؟ لذلك عندما نحترم كل العلوم عندنا العلم علمان: علم الأبدان وعلم الأديان. أنت خذها قاعدة مولاي: كلما زاد علمك بالله عز وجل زادت خشيتك من الله عز وجل. بالمناسبة العالم بالله ينظر بنور الله، نظرته تكون نظرة المؤمن ينظر بنور الله. هذا ما ذكره أمير المؤمنين لاحظت محط استراحة. جاء مجموعة من طلبة السيد في زمانه عندما كانوا يصلون الجمعة في عموم العراق، جلسوا بين يدي السيد قالوا: سيدنا، ترى في زمن هدام لعنة الله عليه وعلى أتباعه، قالوا: سيدنا تعرضنا للتعذيب، تعرضنا للكرة، تعرضنا للشتيم، تعرضنا للإهانة، تعرضنا للسمعة الاجتماعية. على رأي أحد خطباء الجمعة في زمن السيد يقول: في جمعة من الجمعة رحت أصلي في تلك المنطقة التي قال لي السيد اذهب لصلاة الجمعة فيها. يقول: قبل لا أوصل إلى مكان الصلاة مجرد ما وصلت وإذا بأهل المنطقة يرموني بالحجارة. وراح الخطيب راح للسيد وأبو آثار الحجارة والدماء على وجهي، على جبهتي، على كذا. السيد قال: لك الأجر لذلك. بس السيد التفت إلى طلبته آنذاك، أشار لهم بقضية هامة. طبعا كان يقصد ما يقول في كلامه السيد، حتى إن أحدهم من كرامات السيد سبحان الله، حتى إن أحدهم تعرف السيد كان مصاب بأجسمة. احنا كلامنا وين محبين السيد، أما إذا أبناء سحد إلى الغافلة بعد هذا بحث ثاني خلي غافل. سوء توفيق الفضل والمجتمع. جاء أحدهم البعض كان ما يتحمل يجيبه كلامه من البعيد. جاء أحدهم من ألمانيا قال: سيدنا في زمن صدام، قال: سيدنا هاي أصابة مرة إذا دهنت إيديك، دهنت وجهك من أجل، دهنت كذا، هذا المرض اللي موجود عليكم السلام، هذا المرض اللي موجود في بدنك أي كان يعاني من عند السيد من الأكزيما الحاكم، كان يدمي به كثيرا. قال: مجرد ما تدهن منها دهنة واحدة تتشافى بإذن الله عز وجل. هذا في ألمانيا، وأنا جبت وياي عصاتين في زمن صدام، واحدة لأرحامي قريب عليه وواحدة إلى سيدنا لأنه عزيز على قلبيته. السيد ابتسم في وجهه قال له: حبيبي نفرتني. قال له: حبيبي شوف لك واحد مريض واعطيه العصا. قال له: ليش سيدنا؟ قال له: أعلم يا بابا لو أردت أن أضرب اليمين بالشمال لتشافيت من هذا المرض، ولكني أردت أن ألقى الله عز وجل وأنا مبتلى بهذا المرض. الله الله عليه السيد. فهي أحد من كراماته. لا تستغرب، هؤلاء كانوا يمتلكون ولاية تكوينية بنسبة المعتد بها. الأولياء ينظرون، المؤمن ينظر بنور الله، فكيف بالولي أيها الإخوة؟ المؤمن عندنا في الروايات. فالسيد في يوم من الأيام التقى في مجموعة من طلبته، شافوا متأذين، شافوا متألمين، شافوا يعانون، تعرف محلولية عقولهم، وإن كانوا أئمة جماع مع جلالة قدرهم آنذاك، لكنه هاي مسألة الصبر والتحمل في البلاء تحتاج علما، تحتاج إلى ترويض النفس. السيد كان يركز على هذا الجانب، فنقل لهم حادثة. كلام السيد المظلوم لتحميد عبد الله، نقل لهم حادثة. الحادثة حصلت في زمن الإمام علي الهادي، بذكر الإمام الهادي شرف الصلوات. قال لهم: في زمن الإمام الهادي كان هناك طاغوت اسمه المتوكل. المتوكل في يوم من الأيام كان عنده حجر ثمين، الكلام السيد
وإذا به أثناء عمله لذلك الخاتم انشطر الحجر إلى نصفين، يعني انكسر. خلي بالك يا بنات، حصل الحجر الصدام وانكسر نصفين، شنو ردة فعله؟ الحجر الفرعون وانكسر نصفين، شنو ردة فعله؟ الحجر الهامان والطبيعي له موت حتمي، لكن مو طبيعي، مع التعذيب هكذا. لكل فعل ردة فعل، قاعدة في سياق. ماذا فعل ذلك الصائغ؟ بعد ما سيطر على إيقاعاته رجع في مكانه عندما انكسر الحجر ولا هاربا من بيته بعد يشهد الروح العزيزة. النتيجة هنا قدح في ذهن الخليفة آنذاك المتوكل لعنة الله عليه وعلى أتباعه، قدح في ذهنه قضية، قال أرسل لي خلف ذلك صائغ. راحوا للصائغ ما لقوا بالبيت، شرد روح العزيزة الحجر انحسر نصفين، دوروا عليه الشرطة، جواسيس، حزب البعث، فدائي صدام، أمن قومي، مو مثل هالستاير وصايرة خارجون. لا، قبل الأمور كانت نوعا ما يقدر واحد يروح خيفه يتحرك، يقدر واحد يروح خيفه يسوي ما يسوي، طيب، ولا برات يدخل يتعدى السيطرات ويدخل الجميع يروحون هيك ضحايا العمر. إلى أن شرد هذا الصائغ تم إلقاء القبض عليه. بعد ما الجزماء يفتهم شيء مولانا، انت وقضوك الامن القومي، بعد تفكر غير الشرطه الخمسه؟ ما في ابدا. عندما امسكوا به انذاك ارادوا ان يوصلوه علما الى الخليفه، الى الطاغيه. قدح في ذهنه ذلك الموالي. طبعا بالمناسبه اتكلم عن نفسي، انت تجرب. اليوم المجتمع والفرد مهما طغى في هذه الحياه، لكن مجرد ما يضيق به الامر، عندما ضاق به الامر يلتجئ الى الله ويلتجئ. جاء احدهم الامام الصادق قال سيدي انا لا اريد لا دليل نقلي ولا دليل عقلي ولا فلسفه ولا اصول، اثبت لي وجود الله عز وجل، لا واجب وجود ولا ممكن وجود. الامام اعطاه دليل حسي معتبر، خاطبه على محدوديه عقله، ما قال له. قال له هل ركبت في سفينه يوما؟ ما قال له. قال هل جاءك انصار في السفينه تراكمت عليك الامواج؟ قال نعم. قال له هل شعرت بانك سوف تغرق؟ قال بلى. قال اين تعلق قلبه؟ قال تعلق بشيء، قال هو الله عز وجل. هذا يتعلق باللحظات الاخيره، يتعلق. هذا المسكين مولانا عندما شعر بان الطواغيت امسكوا به وارادوا ان يرسلوا به الى المتوكل، طلب منهم ان يستاذن من الشرطه ان ماذا؟ ان يسلم في لحظاته الاخيره على الامام الهادي. دخل على الامام الهادي سلام الله عليه، مو اراد ان يسلم الامام، ابتسم في وجهه مباشره. المؤمن يقول لا ينظر بنور الله، فكيف بالمعصوم؟ هذا مفهوم الشكل كما يعبر عنه في المنطق، يعني النسبه متفاوته. طيب الامام ماذا اجاب؟ قال يا هذا، قال يا هذا اذهب وسوف ترى ما يسرك. اذهب وسوف ترى ما يسرك. لا بأس بالصلوات. صل على محمد وآل محمد. الثانية والثالثة تؤجرون إن شاء الله. صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. على بركة الله إن شاء الله. خلي بالك يا مولانا، أنا جالس من أجل خدمتك. بعد أنت إذا عندك شيء، إذا عندك قضية أو فترة، أنا إذا أتكلم وأنت حاط ورقة تقرأ وحاط سمكتك وحاط نقالك وحاط كذا، أمورك ما في فائدة بعد. احنا نتكلم منك جزاكم الله خير، يعني احنا جايين من أجل خدمتكم إن شاء الله. الله يحفظكم جميعا. لا بأس بالرابعة ترجعون. صل على محمد وآل محمد. إذا جاء إلى الإمام ماذا قال له؟ قال اذهب وسوف ترى ما يسرك. كسبت يقين عند البشر، عند الإنسان قد يقين. هذا ما قال في ذهنه. أنا السلام هو يتكلم والإمام هو يتكلم، أنا ذاهبين به إلى الموت. الإمام يقول اذهب وسوف ترى ما يسرك. النتيجة
يخرج أحدهم يقول إن السيد محمد صادق الصادق ما كانت عنده ذرية، من أين جاء محمد صادق الصادق؟ هذا تحتاج إلى تأمل، هذا توفيق للفرد، هذا توفيق للأمة. وتدري وين الطامة الكبرى؟ الطامة الكبرى عندما يترنح معاوية وعندما يترنح عمر بن العاص على منابر المسلمين، والأمة تلتف حول عمر بن العاص في كل زمان ومكان، أبينا أو رضينا، وتلك الأيام نداولها بين الناس، لأنه طبيعة المنبر ما يجامل، لعله يشخص المنبر، لعله يميز المنبر، ولعله يقدح في ذهن السامع، لكن أنا راح أعطيك بعض الأمور السلبية. إذا اليوم شخصنا مصادق عمرو بن العاص، إذا شخصنا مصادق معاوية، إذا شخصنا هؤلاء، علي بن حمزة البطاري كان وكيلا لإمامين معصومين، وهما الإمام جعفر الصادق والإمام موسى الكاظم. اقرأ في حياته، أنا أسرع في الحديث لك بس الوقت شو يكثر علينا. كان وكيلا في زمن إمامين معصومين، جعفر الصادق وموسى الكاظم، كان من العلماء، كان من المتورعين، كان من أصحاب التقوى، كان من أصحاب الوجاهة، كان من أصحاب الشياعة، نظام بأنه من العلماء. النتيجة علي بن حسن الوشاح ناقل تلك الرواية عن الإمام الرضا بذكر الإمام الرضا شرط الصلوات. الإمام الرضا يلتفت إليه قال: يا علي بن حسن الوشاح، الآن قد مات علي بن حمزة البطائلي، ترى مو نسيج قصاصين وحكايات ألف ليلة وليلة، فخذها اعتقد فيها ومنها مصادق لله الحمد. قال: الآن قد مات علي بن حمزة البطائلي، والآن قد أدخل إلى قبره، وقد جاءه الملكان يسألانه: من ربك؟ فأجاب الله عز وجل: من نبيك؟ فأشار إلى النبي الأكرم بذكره شرط الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. من إمامك؟ فبدأ يتلو علي بن أبي طالب ثم الحسن ثم الحسين ثم علي بن الحسين إلى أن وصل إلى موسى بن جعفر، ثم من بعد موسى بن جعفر؟ فلجلج لسانه. هذا من ناقل الرواية؟ الإمام الرضا يخاطب علي بن حسن والشاه، يقول له فلجلج لسانه، ما قدر ينفض علي بن موسى الرضا. ثم خاطباه الملكان قال: هل أمرك موسى بن جعفر أن لا تنفض علي بن موسى الرضا؟ يقول: فارتجف في قبره فضرباه بمقنعة من نار فألهب عليه قبره، والآن يتعذب من الآن إلى يوم القيامة. سؤال: كان مرجعا أم لا؟ كان عالما أم لا؟ كان فقيها أم لا؟ كان وكيلا أم لا؟ بتعبيرنا كانت إلى حصانة لو ماكو حصانة. من اللي فضحها؟ فقط المعصوم. لو لم يتكلم المعصوم بتلك الحادثة لما تجرأ إنسان في يوم من الأيام أن يتكلم. تدري ليش؟ لأن هذا المنبر إذا تذكر هيك أمور راح تترتب عدة أمور. أولا قد يتلوث المنبر، واحد. اثنين، شنو من حقك تتكلم عن مرجع، ومن حقك تتكلم عن عالم، أنت هو اللي تشخص. طبعا أنا ما يشخص، لكن جاي نقل حالة عامة، لأنك نحتاج أن نلتفت أولا تلوث المنبر. اثنين، تخلق حالة من الانقسام داخل البيت الشيعي، واحدة يا دوب نلملم بالبيت الشيعي، نقسم به. النقطة الثالثة والهامة وهي ماذا؟ وقد يصل الحال بك أن ترفض اجتماعيا في الأوساط المنبرية. راح الشكل ماذا؟ شكل نمط سلبي. اللهم صل على محمد وآل محمد. فلان إن لم يهدر دمك بعد هدر الدم بحث آخر. إذا نحتاج أن نكتفي بالختام، نحتاج أن نأخذ درسا من الشهيد الصادق في قطعات
إذن بالختام أقول واقعا السيد الشهيد الصادق على الله مقامه يعتبر فلتة من فلتات الزمن. هذا الرجل المظلوم ذهب صابرا، ذهب محتسبا أمره إلى الله عز وجل. الأمة ما عرفت قدره، طبعا هذا مو فقط حال العلماء بل حتى حال الأئمة المعصومين بحياتهم. الأمة ما تعرف قدرهم، لكن متى تعرف قدرهم؟ عندما يرحلون. أي يا حيف كان فيلسوفا، يا حيف موت، كان عالما، كان فقيها، كان إلى آخره. هذا في الماضي. أما إذا تسأل في الحاضر لا، الشيء عظيم مولانا، شيء عظيم نسيب صدم. فأقول نحن أمة، أريدك تحفظها بالختام. هاي الأمة، أقول نحن أمة حتى لا أقول نحن فرد. نحن أمة نمتلك ثلاثة نقاط مع الأسف، نقاط سلبية أبينا أم رضينا. الحقيقة بخشونتها خير من الضميمة بنعومتها. احنا هكذا تقللون الأقوياء أفضل فيها مصيبة بعد. إيه شيخنا جزاك الله خير إن شاء الله. فإذا نحن أمة أولا نقدس الأموات، أما بحياتهم هل نشغل بهم؟ سؤال، لنا علاقة بهم؟ ما لنا علاقة، لكن نقدسهم يمتى يموتون. هذا واحد، هذا أمر سلبي. اثنين، نحن أمة ولا أقول فرد، نحن أمة نقدس الإعلام. اللي رفع الإعلام احنا رفعه، واللي خفض الإعلام أما نخفضه، ننزله، ندفنه، نخيبه، نعتم عليه. هذا الواقع اللي نعيشه أبينا أم رضينا بعد. ونحن أمة ومع شديد الأسف ونحن أمة نقدس الأشخاص. شنو عنده من فكر؟ شنو عنده من عطاء؟ شنو عنده من مجتمع؟ شنو يحمل من رسالة؟ شنو هي؟ شنو أصلح؟ ما لنا علاقة به. نقدس أشخاص. هذه نقاط ثلاثة ومع شديد الأسف. لذلك السيد كان مظلوما رضوان الله عليه. السيد الشهيد عندما صلى تلك الصلاة الأخيرة، أزلام البعث، أرجاس، شياطين الإنس لم يهدأ لهم بال. وفعلا السيد بعد أن خرج من محرابه، بعد أن فرغ من صلاته، صلاة المغرب والعشاء، وركب تلك السيارة مع ولده سيد محمد وسيد مصطفى. سيد مصطفى يعتبر القاضي الشرعي للمحكمة الشرعية، وسيد مؤمل المشرف العام لصلاة الجمعة في العراق. ركبا تلك السيارة ويا ليتهم لم يركبا، وفعلا ركبا وتوجهوا إلى ذلك المكان المشؤوم، إلى مكان ثورة العشرين. هذه منطقة الحنانة. وصل إلى ذلك المكان وهنا أزلام البعث كانوا يتربصون لسيدنا الغالي. ما هي إلا لحظات يا موالين، وانهالت عليهم الرصاص. سيد مؤمل كان يقود السيارة، فقد السيطرة على السيارة لأن جاءته تلك الرصاصات الغاشمة. والسيد مصطفى أيضا جاءته تلك الرصاصات، رموا بأنفسهم على أبيهم. احتضنوا أبوهم. هذا سيد مؤمل وسيد مصطفى. تقول الرواية، تقول الحادثة، السيد كان فيه نفس، كان على قيد الحياة. هنا أحد الأشخاص الذين يعملون بتسخير الأرواح يقول هكذا: العهدة على الناقل. سمعتها من أحد الأشخاص يأتون بالأرواح، يقول عندما ضرب السيد آنذاك لسان حال السيد نطقها بلسانه، قال: والله لقد قتلوا أولادي. لأنه السيد مؤمل والسيد مصطفى قضي عليهما وهم في السيارة من تلك الرصاصات بعد أن احتضنا أباهم
كيف حالهم عندما غسلوا السيد آنذاك؟ السلام عليك يوم ولدت، السلام عليك يوم وقفت خطيبا، السلام عليك يوم استشهدت. أقول جرى ما جرى، لمن نشتكي؟ نشتكي إلى أبيه الحسين. يا حسين
يعطيني وفاء إن شاء الله الشهيد الصالح باسمكم جميعا. أنتم تعلمون السيد رضوان الله عليه لا يذكر في السنة إلا مرتين. في المرة الأولى هي يوم ولادته، ولكن بشرفية الولادة للنبي الأكرم والإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه يذوب وينصهر ذكر السيد رضوان الله عليه، وله حق علينا وله حق على هذا المجتمع. إذن باسمكم جميعا الليلة إن شاء الله سقاك الله من الكوثر إن شاء الله. بقي عندنا فقط يوم شهادته رضوان الله عليه. إذن نحتاج أن نوسم تلك الصدور بوسام الشرف، ونجعل تلك الحناجر تهتف بحب أهل البيت، تهتف لمن اجتمعنا لأجله بالمغفرة والجنة والرضوان. أنا أريد من عندك إن شاء الله، لا تقصر إن شاء الله، أريد صوت حمدتك وأريد لك صدرك إن شاء الله. جزاك الله خير إن شاء الله. والمستهل سهل إن شاء الله بإذن الله تعالى على بركة الله. موال ما يضحي بالعمر، موال ما يضحي بالعمر، ضحى مثل حسين سيدنا الصدر، ضحى مثل حسين سيدنا الصدر. موال ما يضحي بالعمر، موال ما يضحي بالعمر، ضحى مثل حسين سيدنا الصدر، ضحى مثل حسين سيدنا الصدر. ليش إذا كان البعث من مؤمن يجوا
بعد هذا البرنامج